اهلا وسهلا فيكم اصدقائي بدرس جديد. اليوم رح نشرح كيف بدك تعمل من مقطع موسيقي نوتة، كيف بدك تعزف عن نوتة. طبعا في كتار منكم بيعزفوا عن نوتة، بيعرفوا النوتة، كيف بدك تساويها الموسيقى نوتة حتى تعزف عليها. اليوم رح نشرح لكم اي مقطع موسيقي بتجيبه بتعمل له، يعني بتطالع النوتة تبعها وبتساوي النوتة تبعها. خليكن معنا. مثل ما قلنا لكم اصدقائي، هلا بدنا نجيب اي مقطع موسيقي وبدنا نسوي عليه النوتة، بدنا نحوله للنوتة. كيف بدنا نسوي هذا الشيء؟ وبدنا طبعا في كتار منكم بيعزفوا على النوتة، بيكون النوتة جاهزة بتحطوها قدامكم تعزفوا على النوتة. نجي لهون نكبس هون هون، بعدين بننزل على المقطع يلي حددناه من هون، بتجي بتكبس هون، بتكبس اول وحدة flex pitch. بعد ما تكبسوا هذا بتفتحوا نقرتين، بتفتحوا بتجي لهون bearbeiten، بتجي لتحت MIDI super aus flex pitch، تكبسوا مثل ما لكم شايفين اصدقائي. هون طلعت معنا النوتة يلي بدنا اياها، وهيك بتقدروا بتعزفوا على النوتة او تطالعوا نوتة اي غنية بدكم اياها. ان شاء الله بتكونوا استفدتوا من الفيديو، ولا تنسوا تدعمونا بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس و like، ولا تنسوا تكتبوا لي تعليق تحت الفيديو شو بدكم اسوي بالدرس الجاي، وان شاء الله بتكونوا استفدتوا من الفيديو.